11 عطونا في les données n égale à 40, x bar égale à 13,25, m égale à 12. L'écart type estimé égale à 3,2 et l'intervalle de confiance de x bar. On a a moins phi égale à 0,95. Donc, alpha égale à moins 0,95. Et c'est là, c'est vraiment ça. Donc, on a l'intervalle de confiance. La question 11. L'intervalle de confiance de x bar. Donc, non. U محصورة بين ناقص U A moins alpha sur 2 و U A moins alpha sur 2. كنعوضو U بقيمة ديالها x بار ناقص M مقسوم على سيغما جذر N محصورة بين U moins alpha sur 2 ناقص U A moins alpha sur 2. المهم تبعتي على fin تعطيك l'intervalle de confiance de x bar هو M plus ou moins U A moins alpha sur 2 مضروبة في l'écart type estimé مقسوم على la racine ديال n. بالنسبة لي دوني راه هما عطاو لنا، غنمشيو نديرو لابليكاسيون نيميريك. M هي 12 plus ou moins U A moins alpha sur 2. Alpha c'est 0,05 donc تعطينا واحد الفاصلة. يا U ديال 975 مضروبة في ليكار تيب استيمي هو 3,2 مقسوم على لا راسين ديال 40. أول حاجة بعدا كنشوفو أول حاجة كنشوفو N عدد ديال لي زانديفيدو. إلا كان سوبيريور أو إيكال 30 كنديرو كنخدمو بلا لوا نورمال، ولا كان N انفيريور 30 كنخدمو بلوا دو ستودنت. في لوا دو ستودنت كتكون عندنا في لوا دو ستودنت بالنسبة كتكون عندنا M plus ou moins T A moins alpha sur 2 ضروبة في l'écart type sur racine de N. هذا هو الشكل ديال الانترفال دو كونفيونس دو اكس بار بالنسبة للحالة ديال لوا دو ستودنت فاش كتكون عندنا النومبر دانديفيدو صغر من 30. الوغ بالنسبة لهاد لا فالور ديال U كنمشيو نقلبو عليها في الجدول، كنمشيو نقلبو في الوسط لي فالور اللي عندنا. دونك مشينا للجدول 0.975 كنمشيو عندنا لي فالور كرواسون كما قلنا 975 نشوف شكون لا فالور ديال U ديالها عندنا 1.9. الفاصلة الثانية هي 0.06 دونك هي 1.96. دونك عندنا U ديال 0.975 كتساوي 1.96. الوغ l'intervalle de confiance de x bar M 12 plus ou moins U ديال 0.975 هي 1.96 ضروبة 3.2 اللي هي l'écart type estimé مقسوم على راسين ديال n هي راسين ديال 40. دونك فاش كدير الكالكول ديال هادي كتعطينا لا فالور تقريبا 0.99. دونك l'intervalle de confiance هو 12 ناقص 0.99 هي كتعطينا 11.01. بالنسبة 12 بلس 0.99 هي 12.99. دونك لا فالور لا ريبونس ديال لا كيسيون 11 هي 1 كي عطاونا في 1 أول انترفال دو كونفيونس ديال اكس بار. ندوز نطلبو منا ونتيستي اكس بار سوبيريور ا ام. دونك هنا نطلبو منا نحسبو اي كالكولي انطلاقا من هاد المعطى عندنا
عندنا ان تيست يونيلاترال عندكم hypothèse H0 هي l'hypothèse nulle x بار كتساوي مع m و H1 هي l'hypothèse alternative x بار supérieur à m كما قالنا هنا في الكيسيون. دونك الكالكولي كتساوي x بار ناقص m x بار ناقص m مقسومة على ليكار تيب استيمي مقسومة على لا راسين ديال n كتساوي x بار 13.25 m هي 12 ليكار تيب استيمي 3.2 و n هي 40. دونك الكالكولي عطينا 2.47. مشينا للاختيارات اللي عطاونا في A نو بي ماشي هي لا فالور اللي عطاونا. دونك هنا لقينا الكالكولي كتساوي 2.47. دونك حتى وحدة من الاختيارات اللي عطاونا ما هياش القيمة اللي لقينا حنايا. دونك كنختارو لا ريبونس 13 لا فالور كريتيك U الفا كيساوي 0.05 pour accepter 0. Alors puisqu'on a un test unilatéral et alpha égale à 0,5 on a U à moins alpha في هذه الحالة U à moins alpha خص كنا في التمثيل ديال لي ريزولطا قلنا la valeur U à moins alpha وهنايا لا زون ديال لاكسبتاسيون ديال H0 وهنايا الفا اللي هو الفا هنا لا زون d'accepter H0 et en alpha donc U1 moins alpha كتساوي U ديال 1 ناقص 0.05 هي U ديال 0.95. دونك كنمشيو للطابل ديالنا كنقراو 0.95 هاهي 0.95 جات تقريبا بين هاد لا فالور هادي هي بين 0.2 هي 0.04 و 0.05 اللي جمعناهم درنا لا موين ديالهم عطينا 0.045. دونك هي 1.645 كتساوي 1.645. دونك لا ريبونس جوست في الكيسيون 13 هي 46 سي. كيسيون 14 هنا لا فالور كريتيك alpha égale à 0,01 pour accepter H0. Donc non alpha égale كيساوي 0.01 U à moins alpha puisqu'عندنا تيست unilatéral كتساوي U ديال 1 ناقص 0.01 تساوي U ديال 0.93. مشينا للطابلة نلقاوها تقريبا 2.33. مشينا للطابل نمشيو نقلبو في الداخل ديال الطابل نقلبو على لا فالور هاي لا فالور ديالنا هي تقريبا هادي هنا 2.3 و 0.03. دونك هي 2.33. Réponse E. Les propositions A, B, C, D sont fausses. تطلبوا لنا p-value du test. Puisqu'on a un test unilatéral le p-value كتساوي 1 ناقص f ديال U calculé اللي نذكرها في لا فالور اللي لقينا هي 2.47. دونك 1 ناقص f ديال 2.47 نمشيو نقلبو في لا طابل على هاد لا فالور 2.47 2.4 0.07 هي 93 1 ناقص 93 هي 0.068. دونك لا ريبونس جوست سي دي هي دي. Question 16 on a mesuré le poids sec Y et la teneur en azote X chez 5 plantes. Donc on a pi كتساوي 5 N غالبا كتكون N كتساوي 5. alors عندنا عطاونا لي موين لي فالور ديال X و Y. لا سوم خصنا لا سوم في لا كيسيون اش قلنا الكوفيسيون دو ريغريسيون بي. العلاقة ديال الكوفيسيون دو ريغريسيون هي بي كيساوي سوم دي برودوي دي زيكار X Y سوم على سوم دي زيكار ديال X. دونك خصنا نحسبو سوم دي برودوي دي زيكار خصنا لا سوم ديال Y و لا سوم ديال X هاهما حسبناهم. اهم شوز بالنسبة لسوم ديال X خصنا
لا سوم ديال اكس اي. دونك اون بي كيساوي هي سوم برودوي اي دي زيكار اكس ايكغيك مقسوم على سوم ديكار زيكار ديال اكس. نحسبو السوم برودوي دي زيكار ونحسبو السوم ديكار زيكار بوحدهم. تسمى سوم برودوي دي زيكار ديال اكس ايكغيك كيساوي السوم ديال اكس ايكغيك اي ناقص السوم ديال اكس اي مضروبة بلا السوم ديال ايكغيك اي مقسوم على ان كتساوي 5. دونك هي 325.2 ناقص 75 اللي هي السوم ديال اكس اي مضروبة في 9.2 اللي هي السوم ديال ايكغيك اي مقسوم على 5 اللي هي ان كتساوي 37.2. بالنسبة للسوم ديال زيكا ديال اكس كتساوي لا سوم ديال اكس اي او كاري ناقص لا سوم ديال اكس اي او كاري مقسوم على ان هي 1215 ناقص 75 او كاري مقسوم على 5 كتعطينا 90. دونك غنمشيو نعوضو بي كتساوي 37.2 مقسوم على 90 كتعطينا 0.41 لا ريبونس جوست هي دي. عطانا هنا لا ريبونس هي دي. 17 قال لنا لو دوني ا لوريجين دو لا دروات دو ريغريسيون نعتمدو على لي دوني ديال الكيسيون 16. دونك في ديال العلاقة ديال لو دوني ا لوريجين ا هنا ا كيساوي y بار ناقص بي اكس بار. دونك خاصنا نحسبو y بار ونحسبو x بار. بي ديجا راه حسبناها هي 0.4133. دونك عندنا ا كتساوي y بار ناقص بي اكس بار. y بار هي راسم ديال y اي مقسوم على n x بار هي راسم ديال x اي مقسوم على n. بالنسبه ل y بار كنديرو الابليكاسيون نيميريك كتعطينا 3.84. بالنسبه ل x بار كتعطينا 15. دونك كنمشيو كنعوضو ا كتساوي 3.84 ناقص 0. هي بي 0.43 ضربة في 15 هي ناقص 2.36. دونك الا مشينا لي ريبونس دي بروبوزيسيون اللي عطاونا هما 9.25 2.86 3.82 3.26. دونك حتى وحده ما صحيحاش. دونك غناخدو او. دونك بالنسبه للكيستيون 17 عندنا او اللي صحيحه. كيستيون 18 طلبوا منا الكوفيسيون دو كوريلاسيون لا ميم شوز نعتمدو على لي دوني ديال الكيستيون 16. دونك بين الكوفيسيون دو كوريلاسيون هي او ار كيساوي سوم برودوي دي زيكار اكس ايكغيك مقسوم على راسين ديال لا سوم دي كاري دي زيكار ديال اكس مضروبة في لا سوم دي كاري دي زيكار ديال ايكغيك. دونك كيما حسبنا سوم برودوي دي زيكار عندنا كيساوي 37.2 ديجا حسبناه. بالنسبة للسوم دي كاري دي زيكار ديال اكس هو حسبناه عطانا 90. غنحسبو دابا سوم دي كاري دي زيكار ديال إيكغيك. سوم دي كاري دي زيكار ديال إيكغيك كيساوي لا سوم ديال إيكغيك إي أو كاري ناقص سوم ديال إيكغيك إي أو كاري سيغ إن كتساوي سوم ديال إيكغيك إي أو كاري مشينا لي دوني عطاونا هي 90.44 ناقص سوم ديال إيكغيك إي هي 19.2 أو كاري مقسوم على 5. إلا حسبناها تعطينا دونك تعطينا سوم ديال زيكا إيكغيك كتساوي 16.71. دابا لي دوني كاملين عندنا غنمشيو نعوضو في لا ريلاسيون ديال ار ديال كوفيسيون دو كوريلاسيون. دونك ار كيساوي سوم ديال زيكا سوم دي برودوي دي زيكا ديال اكس إيكغيك حسبناه هو 37.2 مقسوم على سوم ديال زيكا ديال اكس هو 90 راسين 90 ضروبة سوم ديال زيكا إيكغيك راه حسبناه هو لقينا لا فالور ديالو هو 16.71. دونك ار كيساوي 0.959. دونك لا ديال تي كالكولي سينيفيكاسيون دو ار تي كالكولي كتساوي ار كالكولي فوا لا راسين ديال ان ناقص 2 مقسوم على لا راسين ديال 1 ناقص ار كالكولي او كاري. دونك بالنسبه ل ار كالكولي راه هي نفس لو كوفيسيون دو كوريلاسيون اللي حسبنا هو الاول في لا كيسيون اللي من قبل هو 0.959 تي كالكولي. دونك هي 0.959 مضروبة في راسين ديال ان اللي هي 5 ناقص 2 مقسوم على 1 ناقص 0.959 او كاري. دونك تي كالكولي الا حسبنا هاد الكالكول القيمة عطينا هي 5.88.
دونك لا ريبونس سي هي اللي صحيحة بالنسبة لي بروبوزيسيون اللي عطاونا. لا ريبونس سي. ديرنيير كيسيون، كيسيون 20. لا فالور كريتيك دو تي، يعني دونك لأن تي كريتيك اللي نحسبو عطانا ألفا هو 0,05. دونك لا فالور كريتيك دو تي أما ألفا سيغ دو، دوغري دو ليبرتي في هاد الحالة هو ان ناقص جوج، ان هو 5. ألفا ألو في الحالة ديال ألفا إيكالا 0,05 عندنا تي 0,975. عندنا دوغري ليبرتي 3. نمشيو لا طابل ستودنت، نمشيو نقلبو على لا فالور ديالنا. هنا 0,975 و عندنا في دوغري ليبرتي 3، دونك عطاتينا 3,18 ولا 3,182. دونك إلا مشينا لي بروبوزيسيون اللي عطاونا 1.93 جوج 86 3,670، يعني حتى وحدة ماشي هي اللي لقينا. دونك غناخدو اللي صحيحة بالنسبة للأخير. بالنسبة للأخير سين صافي. بهذا نكونو سالينا الإكزامان ستاتيستيك. شكرا، نتمنى نكونو استفدتو شوية في هاد الفيديو.